ركبت الطيارة ولاهي بالجوال، ما دريت إلا الناس يركبون، جاني الأستاذ الكبير حبيب عبد الله مديفر يسلم عليه، فقلت له عبد الله تكفى جلس جنبي. قال ابو ليان الله يذكره بالخير يا ابن الحلال لا يجي راعي المقعد ويقومني، وبعدين بروح يمكن القى واحد نزين منك استانس انا وياه. قلت ما تشوف شراح. الحين انا خليت الجوال وبديت اراقب باب الطياره، اقول الله يستر، كل ما دخل واحد احس انه عصبي، قلت عسى ما هو بجنبي. لين دخل هاك الرجال الحبيب اللي معه بشت، حط بشته فوق وسلم وجلس. الحين انا مجهز نفسي ساعه ونص الطريق انا وعبد الله مديفر بنسولف ونعرف وش حنا عليه. تغيرت الخطه كلها، لازم اتعرف على الرجال اللي جنبي ذا واسولف انا وياه. شلون نبدا؟ الرجال اللي جنبي قمة أخلاق وتواضع ولطف وحبابة ودين، وواضح أن الرجل مو بعادي. والله العظيم يا الربع أني سألته وين تشتغل، لأني لاحظت أنه مميز جدا، بشوف المكان اللي هو ينتمي له وين. يعني توقعت أنه في وزارة العدل شيء زي كذا. في ثنايا حديثنا أعطاني قاعدة شرعية جميلة جدا وانبسطت منها مرة، فقلت له يا شيخ أنت وين تشتغل؟ بعض الأسئلة ودك أنك سلم منها. بابتسامة بسيطة جميلة قال لي أخوك محاضر في جامعة الملك سعود وإمام الحرم المكي. إمام الحرم المكي ما شاء الله تبارك الله. قلت له أنت الشيخ ياسر الدوسري؟ قال لي نعم. قلت والله والف نعم، أنت لك شرف عظيم أنك تأم المسلمين في الحرم المكي. أنا عندي أمنية يا شيخ إن شاء الله أنك تلبيها لي. قال لي تفضل، ما دام أنك صرت صديقي يا شيخ أبى أصلي وراك يوم من الأيام في الحرم المكي، وإذا أقيمت الصلاة لا تقدم أن تلتفت علي قل صلي أبو طارق، وأنا بقول لا والله ما أصلي. نسيت عبد الله المديفر ونسيت الدنيا كلها. مركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني بالتعاون مع جامعة الملك خالد في أبها شرفوني اليوم أني أكون أنا المحاور للشيخ ياسر الدوسري وللمذيع البطل المتألق عبد الله مديفر. انتظرونا الليلة وفي هاشتاج على تويتر يشرف انكم تشاركونا فيه. الحمد لله على السلامة. يلا نتحييهم يا مرحبا. أسعد اللحظات والله الالتقاء فيكم. الله يسلمك. وهذه من بركات هالندوات أن نشوف اللي مثلكم شروات. احنا نتعلم منكم دائما من بعد، هالمرة عن قرب. الله يسلمك. استغفر الله على الاشياء. الله يسعد مساكم. وهذا الدكتور محمد السيد. الله لا ينكب عبد الله. دكتور اسماعيل العمري أخي وحبيبي صديقي أبو ليان عبد الله مديفر، والشيخ الغالي ياسر الدوسري. الله يحييكم جميعا، وشكرا لمركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني. هي جامعة ستانفورد، يعني جامعة كبيرة. قالوا له وش التجربة؟ قال بسوي سجن في وسط القبو حق الجامعة. طيب وش تبي تسوي في السجن؟ قال لا بجيب 12 واحد. طبعا رتب مع الجامعة ورتب مع الشرطة ورتب مع سووا يعني شلون قصروا واختاروا 75، ومن ال 75 طلعوا 24. طبعا استبعدوا اللي بيجي فيهم تجار، فيهم دجين، فيهم عاطلين، فيهم مو بيشتغلون، فيهم ناس عندهم مصانع. الإرهاب ليس فكر، الإرهاب طريقة تفكير. أعيدها مرة ثانية، الإرهاب ليس. الله يقدركم أكبر. أساتذة جميعا. ففي لحظة الآن أبوه وأمه ما يشاركون في هذا الانتماء، يريد يثبت لذاته أن أنا أحب هذا الانتماء لدرجة أن أضحي بأي أحد ضد هذا الانتماء حتى لو بيومي. شوف فكرة الانتماء كيف خطيرة. آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب. يا ابن حمسان لا تثور لين أصور. الله يحييك. يشرفني ويسعدني باسم أبناء المنطقة. ما شاء الله. أنكم تشرفونا وهذا شرف عظيم لنا. والفضل الله سبحانه وتعالى ثم لكم. هذه بداية الوقت. الله يكثر خير. الله يكثر خير. ما هو بغريب عليكم، أنتم كل ضيوف المنطقة يزورون هالقرية الجميلة، عسى الله يبيض وجيهكم وأنتم تستاهلون. الحقيقة هالوجيه والله الحصن اللي تعتبر قلعة حربية. قلت لك عندنا مربع بالشكل وعندنا الدائرية اللي هي بالشكل ذاك. بس كان هذه أشهر عندكم؟ لا هذه أشهر عندكم؟ هذه في المناطق الجبلية. في المناطق الجبلية